Salam alaikum. Alors, l'exercice 2. Donc, soit f est une application linéaire. On a f est une application linéaire de R4 vers R3. Bien. وعطاونا B هي la base ديال R3, c'est-à-dire la base ديال l'espace d'arrivée. وعطاونا S, c'est la base canonique de R4. هادو بجوج ce sont des bases canoniques, c'est-à-dire E1 est égal à 1, 0, 0, E2 est égal à 0, 1, 0, E3 est égal à 0, 0, 1. Au S, il y a la base canonique ديال R4, c'est-à-dire epsilon 1 فيها 4 composants, c'est-à-dire epsilon 1 هي 1, 0, 0, 0. Epsilon 2 هي 0, 1, 0, 0. Epsilon 3, 0, 0, 0, 1. 0, 0, 1, 0. Epsilon 4 هي 0, 0, 0, 1. Bien. Première question, c'est donner la matrice A de F par rapport à la base B et S. Bien. Donc, c'est quoi la matrice de F? علاش سبقنا هنا اس وعاد تبعنا ليها بي. شكون هي لا باز ديال ليسباس دو ديبار؟ حيت عندنا اف من R4 vers R3. اشنا هي لا باز دو ديبار؟ هي R4 اللي هي لا باز اس اللي فيها دي زيبسيلون. مزيان، هي اللي خاصنا نسبقوا الاولى. من بعد لا باز بي ديال ليسباس داريفي. مزيان. C'est quoi la matrice de F dans la base S suivant la base B؟ دائما قلت لكم في الفوق غديروا لي F ديال اش؟ ديال لا باز دو ديبار. اشنا هي لا باز دو ديبار؟ هي لا باز اس، يعني دي زيبسيلون، ابسيلون 1 ابسيلون 2 ابسيلون 3 ابسيلون 4. مزيان. وهنايا غنديروا لا باز داريفي اللي هي لا باز بي اللي هي E1 E2 E3. من بعد شنو غنديروا؟ غادي نكتبوا F de epsilon 1 comme combinaison linéaire ديال E1 E2 E3. مزيان. كيفاش غنلقاو هاد اف دو ابسيلون 1؟ اف دو ابسيلون 1 شنو كيساوي لنا؟ غادي نعوضو ابسيلون 1 بالفيكتور 1 0 0 0. مزيان. غادي نمشيو لابليكاسيون ديالنا لينيير، لابليكاسيون ديالنا اف، وغادي نعوضو اكس ب 1 و y و زد و تي ب 0. غادي نمشيو هنا غادي نعوضو، غادي نلقاو هاد y 0 z 0 t 0، نلقاو هنا 3 fois 1 3، هنا 2 fois 1 2 1، يعني 3 2 1. Les autres tout 0. Allez, 3 2 1. Même chose pour f epsilon 2. f epsilon 2 اشنا هي 0 1 0 0، حيت لا باز كانونيك عندنا هنايا. غادي نمشيو لابليكاسيون ديالنا غادي نعوضو y ب 0 ب 1 و لي زوطخ ب 0، وغادي نلقاو 6 4 2. f de epsilon 3 نفس القضيه، f de epsilon 4 ميم شوز. مزيان. حنا لقينا دي اف دي ابسيلون 1 ابسيلون 2 ابسيلون 3. مني عندنا هنا لا باز كانونيك يعني ما عندناش مشكل، غادي نهزو غير هاد الفيكتور هذا ونحطوه هنايا 3 2 1، حيت عندنا لا باز كانونيك ما عندناش مشكل. 3 2 1. علاش؟ حيت هاد الفيكتور 3 2 1 est égal à quoi؟ égal à 3 E1 plus 2 E2 plus E3. يمكن لكم تفيريفيو هادشي غتلقاو بلي هو نفسه هاد الفيكتور هذا. يعني الا عندنا لا باز كانونيك كنحطو الفيكتور تاعنا نيشان هنايا. اف دو ابسيلون 2 غادي نجي نحطوها هنايا. اف دو ابسيلون 3 و اف دو ابسيلون 4. حنا لقينا لا ماتريس دو اف دون لا باز اس اي بي. لا كيسيون الثانيه اللي هي trouver donc une base de l'image de f et donner le rang de f. C'est quoi le rang de f? Donc première question, il y a atteindre une base de l'image de f. Par définition, شنو هي l'image de f? L'image de f هو le vecteur ديال la base de départ. شنو عندنا la base de départ هي la base de R4. شنو هي la base de R4 هي s. شنو هي s؟ هي les epsilon، يعني لي vecteurs ديال لي f ديال la base s اللي هو f de epsilon 1 f de epsilon 2 f de epsilon 3 f de epsilon 4. مزيان. هادو هما 200 دي فيكتور، هما هادو
f de epsilon 1 égale à vecteur 3 2 1 f de epsilon 2 est égal à هذا هذا راه حسبناهم في لا ماتريس اللي بقيتو عاقلين مزيان. غتقولوا لي واش صافي وحبسنا هنايا؟ لا ما حبسناش، خاصنا نلقاو هنايا واحد لا فامي لي ليبر، يعني ما كايناش بيناتهم دي كومبينيزون لينيير. دابا في هاد لي فيكتور هادو غنلقاوهم باللي واحد كيكتب اون غولاسيون ديال الاخر، يعني كاينه بيناتهم واحد كومبينيزون لينيير. باغ اكزومبل لقينا باللي اف دو ابسيلون 2 اللي هو هذا الفيكتور 6 4 2 كيساوي جوج فوا ابسيلون 1. شنو هو ابسيلون 1؟ هو هذا ضربنا هنا بجوج، جوج في 3 هو 6، جوج في جوج هي 4، جوج في 1 هي جوج، يعني غادي نضربو على الفيكتور اف دو ابسيلون 2 غنضربو عليه نحيدوه مزيان. ولقينا باللي الفيكتور اف دو ابسيلون 4 فين هو ابسيلون 4؟ هو هذا هو 21 13 5. لقينا كيتكتب على شكل 3 اف دو ابسيلون 3 فوا 5 هي 15 9 3. إلا زدتي لها اف دو ابسيلون 2 إلا زدتي لها هنا عندنا 15 زائد 6 عطنا 21 9 بلس 4 تعطينا 13 ici 3 بلس 2 كيعطينا 5. يعني اف دو ابسيلون 4 كيتكتب على كومبينيزون لينيير تاع هاد لي دو، يعني غنضربو على اف دو ابسيلون 4. بقى لنا الفيكتور اف دو ابسيلون 1 اف دو ابسيلون 3. بقى لنا هاد الفيكتور هذا اف دو ابسيلون 1 و اف دو ابسيلون 3. هاد لي دو فيكتور لقيناهم باللي ليبر، يعني ما يمكنش نكتبوهم على شكل كومبينيزون لينيير. عندنا 5 هنا 3 هنا 3 2 1 1، لقيناهم باللي ما يمكنش نكتبوهم على شكل كومبينيزون لينيير، يعني هاد لا فامي هادي ايت اون فامي ليبر مزيان. ملي لقينا بلي هادي ايت اون فامي ليبر هادي دونك سي اون باز دو ليماج. اف دو ابسيلون 1 اف دو ابسيلون 3 سي اون باز دو ليماج مزيان. لا كيستيون الثانيه قالوا لنا عطيوني لو رون دو اف. باغ ديفينيسيون شنو هو لو رون دو اف؟ هي لا ديمونسيون دو ليماج دو اف. وشنو هو ليماج دو اف؟ عندنا دو فيكتور يعني الديمونسيون تاعه هو 2، alors le rang de f est égal à 2. كيستيون الثالثه عطيونا لا اون ديدوير، انا غير استنتج ليا لا ديمونسيون ديال كير، وعطيوني هنا لا كيستيون 4 trouver le كير de f c'est-à-dire le noyau مزيان. c'est quoi dimension de كير؟ غير اون ديدوير يعني كيساوي واش كيساوي 2 3 ou bien 4 etc. عندنا واحد تيوريم سميتها تيوريم دو رون. باغ ديفينيسيون كتقول لك الديمونسيون ديال الكير بلس ديمونسيون ديال ليماج كيساوي ليسباس دو ديبار اللي هو اي 4، ديمونسيون ديال ليسباس دو ديبار اللي هو ار 4 مزيان. عندنا حنا ديمونسيون ديال ليماج هي شنو؟ هي لو رون دو اف اللي كيتيكال 2، وعندنا هنا 4 c'est-à-dire ديمونسيون ديال الكير هو 4 موان 2 اللي كيتيكال 2 مزيان. دابا شنو هي اون باز ديال الكير؟ عطوني سي كوا لو كير. باغ ديفينيسيون الكير شنو هو؟ سوا x y z t appartenant au Caire, il est équivalent quoi que f de x y z t est égal à vecteur 0. يعني غنحلوا هذا السيستيم هذا وغادي نلقاو هذا الفيكتور اكس اي زد تي اللي كيحق لنا هاد ليكواسيون هادي، كيحق لنا بلي اف دو اكس اي زد تي كيتيكالا زيرو. مزيان. فين هي عندنا اف؟ عندنا اف ديالنا هي باغ ديفينيسيون عطاوها لنا في ليكزيرسيس. غادي نمشيو تما تلقاو اف عندنا ها ليكواسيون الاولى اف 1 اف 2 اف 3 عطاوها لنا عندنا كيساوي زيرو، الفيكتور زيرو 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 زيرو. يعني غادي نحاولوا ما امكن نلقاو هاد لي اكس اي زد تي. مزيان. اش درت هنايا؟ فيكسيت هاد الفيكتور هاد ليكواسيون هادي، ها هي فيكسيتها خليتها هنايا ودرت هاد ليكواسيون هادي نقصتها من 2 فوا هادي، يعني 2 فوا 2 هادي، يعني عطاتنا ايسي 0 4 موان 2 فوا 4 موان 4 يقال 0 3 موان 2 زد هي زد 13 موان 10 تيغالا 3 تي. وبوغ لا لين 1 اشنو درت؟ نقصت هاد لا لين هذا نقصتو من 3 من هاد لا لين الثالث،
يعني مشات لينا اكس ومشى لينا لي ايكغيك، بقى لنا 5 زد موان 3 هي 2 زد، و 21 تي موان 15 تي كتيكالا 6 تي. مزيان، لقينا هادشي. ولا هاد المعادله هي نفسها هادي، ضربتي هادي في جوج راه هي نفسها هادي، يعني غادي نحيد هادي ماشي مشكل، نخلي غير هادي. ايتيكيفالون هاد السيستيم هذا. يعني كوا؟ يعني زد ايتيكالا موان 3 تي، وغادي نجي نعوض هنايا زد بموان 3 تي، غيعطيني اكس بليس 2 زيكريك بليس 2 تي. مزيان، متبعين معايا حتى لدابا؟ يعني كوا؟ يعني اكس كيساوي لنا هنايا اكس كيساوي، غنديو هادو لجهه اخرى، يعني اكس كيساوي موان 2 زيكريك موان 2 تي. ايكغيك ما عندناش هنا، يعني ايكغيك هو يبقى نفسه ايكغيك. عندنا زد هو موان 3 تي، و تي ما عندناش، هو تي تيكالا تي. مزيان، يعني الفيكتور تاعنا اكس ايكغيك زد تي كي تيكالا كوا. غادي نعملو هنا بلي زيكغيك، يعني ايكغيك هنايا موان 2 وهنايا 1 ولي زوغ 0، ونعملو تي يبقى لنا هنا موان 2 0 موان 3 1. بيان، الوغ دابا شنو هو لو فيكت، شنو هو الكير ديال شنو هو النوايو ديال اف؟ هو اكزاكتومون هاد لي فيكتور هادو، لي دو فيكتور اللي عندنا هاد الفيكتور الاول وهاد الفيكتور الثاني، ستادير الكير دو اف تيكالا سا. وعندنا دابخي الكيسيون اللي فات عندنا الكير هو دو ديمونسيون 2، دونك عندنا دو فيكتور ايسي. كون لقينا دابا 3 فيكتور، دونك غادي نشوفوا واش كاينه بيناتهم شي ليزون باش او بيان شي كومبينيزون لينيير اللي نقدروا نحيدوا شي فيكتور فيهم. هنا عندنا ديمونسيون 2، دونك راه هادو راه سون اون فامي ليبر. مزيان، المهم اللي ما فهمش شي حاجه يقدر يكتبها لي في الكومونتير ونعاود نشرحها مزيان. نمشيو لا كيسيون 5. لا كيسيون 5 كتقول لك بلي مونطري بلي الفيكت ديال هاد ايبسيلون 1 ايبسيلون 2 راه عندنا هذا وعندنا هذا، بلس لو كير دو اف ايتيكالا ار 4. لو كير دو اف لقيناه دابا هو داك لو فيكت، تا هو لو فيكت تاع دو فيكتور. مزيان، لا كيسيون 5 هي الفيكت ديال ايبسيلون 1 ايبسيلون 2 ايبسيلون 3 ايسي، هاد بلس هذا هو داك السوم ديريكت نتاع الكير دو اف ايتيكالا ار 4. سيتادير كوا هاد ليكريتير هي هاد ليكريتير هادي، يعني لو فيكت اشنا هو ايبسيلون 1 هو لو فيكتور 1 0 0، اشنا هو ايبسيلون 3 هو لو فيكتور 0 0 3 1. هاد لا سوم ديريكت هو بلس هو الفيكت اشنا هو لو كير دو اف، راه لقينا قبيله في الكيستيون 4 اللي هو هاد فيكتور موان 2 1 0 0 موان 2 0 موان 3 1. يعني هاد الفيكتور الاول هو ايبسيلون 1، الفيكتور الثاني هو ايبسيلون 2، هذا يو وهذا في. باش نمونطريو هاد لا كيسيون هادي خاصنا نمونطريو دو كونديسيون باش نقولوا بلي هادشي راه فري. الكونديسيون الاولى هو شنو؟ هو نمونطريو بعدا راه نوطيت هنا بلي هذا الفيكتور هو ايبسيلون 1، هذا هو ايبسيلون 2 باش مابقاش نعاود نكتب هادشي كامل، ونوطيت بهذا الفيكتور هذا هو يو، ونوطيت هذا الفيكتور بالفي باش مابقاش نعاود نكتب هذا الفيكتور كامل. مزيان، باش نمونطريو هادي عندنا دو كونديسيون خاصنا نمونطريوهم. خاصنا نمونطريو بلي الفيكت ديال ايبسيلون 1 ايبسيلون 2 انتر، يعني الانترسيكسيون مع لو فيكت تاع يو اي في ايتيكالا لو فيكتور نول، سيتادير الفيكتور اللي مشترك بيناتهم هو الفيكتور نول. مزيان، والكونديسيون الثاني هو انبينو بلي الى زدنا مثلا واحد الفيكتور من ار 4 راه ما هو الا كومبينيزون لينيير بين هاد لي فيكتور ايبسيلون 1 ايبسيلون 2 يو اي في. مزيان، هادشي ما مفهومش باك غادي نوضح مزيان. غادي شنو هو الكونديسيون يعني خاصنا نبينو. غادي نهزو واحد الفيكتور اكس كينتمي لانترسيكسيون ديالهم، وغادي نبينو هاد اكس هذا حيت في ار 4 يعني كومبوزون تاعو هو ا و بي و سي دي، غادي نبينو باللي هاد الفيكتور اكس ايتيكالا 0، ستادير ا ايتيكالا 0 بي ايتيكالا 0 سي ايتيكالا 0 و دي ايتيكالا 0. مزيان، الوغ هزينا اكس كينتمي لانترسيكسيون ديال الفيكت ايبسيلون 1 ايبسيلون 3 انتر الفيكت يو في افيك يو هو هذا و في هو هذا. الا عندنا اكس كينتمي لانترسيكسيون ديالهم سيتادير كوا؟ سيتادير بلي اكس كينتمي للفيكت نتاع ايبسيلون 1 و ايبسيلون 3 و كينتمي للفيكت نتاع اي او في.
حيت اكس كاين في لانترسيكسيون يعني مشترك بيناتهم. مزيان، انا زدو هاد الاولانيه اكس كينتمي للفيكت نتاع ايبسيلون 1 ايبسيلون 3، سيتادير كوا الا عندنا واحد الفيكتور اكس كينتمي للفيكتور ايبسيلون 1 ايبسيلون 3، سيتادير بلي هاد الفيكتور اكس كيتكتب على شكل كومبينيزون لينيير بين ايبسيلون 1 ايبسيلون 3. ماتيماتيكمون سي كوا، c'est-à-dire il existe واحد الفا و بيتا appartenant à R tel que هاد اكس هذا كيساوي لنا الفا فوا ايبسيلون 1 بلس بيتا ايبسيلون 3. مزيان، هاد السيستيم هذا ايكيفالون كوا غادي نعوضو شنو هو ايبسيلون 1 هو 1 0 0 0، ايبسيلون 3 هو 0 0 1 0. غادي نعوضو عندنا الفا فوا 1 بلس بيتا فوا 0، دونك غتلقى الفا ici b est égal à 0 حيت عندنا x شنو هو x هو الفيكتور a b c d ها هو حطيناه هنايا وغادي نعوضو هنايا لقينا i تيغال الفا b 0 c تيغال بيتا d تيغال 0. هنا نعوضو هنايا نعوضو ابسيلون ديالو اس 3 ابسيلون 3 تا هو و x a b c d. مزيان، لقينا هاد السيستيم الاولاني. غادي نمشيو للثاني، عندنا x كينتمي للفيكتور تاع u و v. مزيان، x كينتمي للفيكتور تاع u v يعني صادير كوا بلي x كيتكتب على شكل كومبينيزون لينيير بين u و v. ماتيماتيكمون سي كوا il existe واحد غاما و سيغما كابارتون ا r تيل كو x ايتيغال غاما فوا u بلس سيغما v. مزيان، هاد السيستيم هذا سي ايكيفالون كوا x هو الفيكتور a b c d وغادي نعوضو u عندنا هو هاد الفيكتور و سيغما هو هاد الفيكتور ديالنا. غادي نعوضو غنلقاو هاد السيستيم. الوغ عندنا السيستيم 1 ولقينا السيستيم 2، ستادير كوا عندنا ا بي سي دي وعندنا هنا ا و بي سي، يعني هادي كيساوية الفا وهاد هادي غاما كتساوي لنا بي كتساوي 0 وهاد سي كتساوي لنا موان 3 سيغما كتساوي لنا بيتا و دي كتساوي سيغما كتساوي لنا دي كتساوي 0. سيتادير كوا دونك دابخي السيستيم 1 اي 2 عندنا هنايا بي كيساوي لنا سيغما كيساوي لنا 0، يعني هاد كيساوي لنا غاما كيساوي لنا 0، يعني غاما كتساوي 0. ولقينا هنا بلي دي كيساوي 0 كيساوي لنا غاما. مزيان، يعني غاما و سيغما كيساوي 0. الا جينا نعوضو هنايا غاما ب 0 و سيغما ب 0 يعني نلقاو بلي الفا قال 0. ولقينا هنايا هنا عطاني غاما كتساوي 0 يعني بيتا كتساوي 0. اشنو لقينا هنايا؟ لقينا بلي ا كتساوي 0 و بي كيساوي 0 و سي كيساوي 0 و دي كيساوي 0، سيتادير بلي اكس هو لو فيكتور نول. وداكشي علاش كنا كنقلبو على بلي اي فيكتور زينا بين لانترسيكسيون ديال هاد لي دو هادو وما هو الا الفيكتور نول. حنا بينا دابا. مزيان، بقى لينا دابا غنبينو بلي الا هزينا واحد الفيكتور من ار 4 واش غيتكتب لنا على شكل كومبينيزون لينيير بين ايبسيلون 1 ايبسيلون 2 يو في. مزيان، دونك قلنا بلي الفيكت نتاع ايبسيلون 1 ايبسيلون 3 بلس الفيكت تاع يو في هو ما هو الا الفيكت نتاع ايبسيلون 1 ايبسيلون 3 يو في. مزيان، دابا غنهزو واحد الفيكتور من ار 4 واشنو غادي نبينو؟ غادي نبينو بلي هاد اكس هذا ما هو الا كومبينيزون لينيير بين ايبسيلون 1 ايبسيلون 3 يو في، ستادير بلي كاينه واحد الفا و بيتا و غاما و سيغما تيل كو الفا فوا هادشي كيتيغال هاد السيستيم هذا. مزيان، افيك اكس ديما غادي نوطيو فيه اكس في ار 4 يعني عنده 4 كومبوزونت. مزيان، دابا غادي نحلو هاد السيستيم هذا وخاصنا نلقاو الفا و بيتا و غاما و سيغما باش نقولوا بلي هاد اكس هذا هاد الفيكتور كيتكتب على شكل كومبينيزون لينيير بين هاد لي فيكتور هذا. مزيان، اكس شنو هو ا بي سي دي. شنو هو ايبسيلون 1 هو الفيكتور 1 0 0 0، يعني دابا غادي نعوضو هنايا الفا فوا ايبسيلون 1 غادي نعوضو هاد اي راه عندنا و في راه عندنا، راه دابخي كيس راه رجعتو شويه الفيديو اللور غتلقى اي وشنو هو و في شنو هو، غتعوضو غتلقاو هاد السيستيم هذا. انا كنحاول ما امكن نكتب هذا الشيء قبل باش نختصر عليكم الكتابه باش ما نضيعوش الوقت وما يكونش الفيديو طويل بزاف. اذا هذا السيستيم هذا شنو كيساوي لينا؟ ليكيفالون كوا عندنا هنايا غاما كتساوي لينا بي. مزيان، وعندنا هنايا سيغما كتساوي لينا دي. غادي نمشيو نعوضوهم هنايا.
يعني موان دو بي موان دو دي. مزيان. وعندنا هنايا سي شنو كيساوي لنا؟ بيتا موان 3 سيغما. وسيغما شنو هو دي. حنا عوضناه بدي هنايا. مزيان. وحنا اش كنقلبوا دابا؟ حنا كنقلبوا على الفا وبيتا وغاما وسيغما، كنقلبوا عليهم. الا لقينا هادو سيتادير باللي اكس كيتكتب على شكل كومبينيزون لينيير. مزيان. اش كيساوي لنا الفا؟ الفا دابخي الكواسيون الاولى هو ا بلس دو بي بلس دو دي. مزيان. اشنا هو بيتا؟ بيتا شنو هو؟ بيتا هو هنايا كيساوي لنا سي بلس 3 دي. ها هو. اشنا هو غاما؟ غاما هو بي. وشنا هو سيغما؟ سيغما هو دي. مزيان. حنا لقينا بلي الفيكتور اكس غنعوضو الفا، ها هي نعوضو الفا ونعوضو هنايا بيتا، وهذا هو سيغما غاما، وهذا هو سيغما. يعني كوا؟ يعني بلي هذا الفيكتور هذا كيتكتب على شكل كومبينيزون لينيير ديال ايبسيلون 1 ايبسيلون 3 و يو في. مزيان. الوغ مونطرينا بلي لو فيكت نتاع ايبسيلون 1 ايبسيلون 3 la somme directe à l'équerre de f est égale à R4, c'est-à-dire montrer les deux conditions. Bien. La question 6. La question 6, كتقول montrer que le système S' de la famille y1, y3, U et V est une base de R4. وعطاونا باللي هاد U V est une base. هاد يو في المهم انتبهوا هنا، هاد يو في راه ماشي هي يو في اللي كنا استعملنا قبيله، هادي يو في كيلكونك واحده اخرى est une base de كير. عطاونا باللي هاد يو في هادي راه باز دو كير، كيعني باللي يو في est une base. c'est-à-dire par définition quel que soit alpha ou bêta appartenant à R, alpha i plus bêta v est égal à 0, il est équivalent à quoi? Que alpha est égal à bêta est égal à 0. c'est-à-dire ما كايناش ما غاديش تلقى واحد الفا وما واحد بيتا اللي كيحققوا لنا هادشي. باش تلقى هاد اي كيكالا زيرو ضروري خاصو يساوي زيرو فوا اي بيتا زيرو فوا في باش تلقى لنا هادي كتعني شنو هي كومبينيزون لينيير. مزيان. دابا غادي نبينو بلي هاد لا فامي اس بريم اي اون باز. اش كيعني بلي باز؟ يعني غادي نبينوها بلي فامي ليبر، ودو بليس عندنا هاد ديمونسيون ديال هذا هو 4 ايتيكال ديمونسيون ديال ار 4. مزيان. يعني يكفي اننا نبينوها باللي ليبر. وباش نبينو بلي هاد لا فامي ليبر الميم شوز غادي نهزو واحد الفا وبيتا وغاما وسيغما، عندنا هنا 4 ديال لي فيكتور، ونمونطريو باللي الفا سيغما ابسيلون 1 بلس بيتا اكسيتيرا ايتيكال 0 il est équivalent quoi باللي الفا ايتيكال à بيتا ايتيكال à غاما ايتيكال à سيغما ايتيكال à 0. هادشي اللي خاصنا نمونطرو. يعني غادي نبداو من هاد السيستيم هذا ونبينو بلي ايكيفالون باللي هادشي كيساوي 0. غادي نوطيو باللي هاد حنا عندنا ايبسيلون 1 وعندنا ايبسيلون 3. هادو عندنا ايبسيلون 1 كيساوي 1 0 0، ايبسيلون 3 هو 0 0 1 0، ولكن ما عطاوناش يو ما عطاوناش في، قالك غير اون باز كيلكون. يعني غادي نوطيو يو هو لو فيكتور يو 1 يو 2 يو 3 يو 4، والفيكتور في هو الفيكتور في 1 في 2 في 3 في 4. مزيان. الوغ هاد السيستيم ديالنا ايطوال ايكيفالون كوا؟ غادي نعوضو هنايا، عندنا هنا الفا فوا 1، عندنا البرومي كوردوني دو ايبسيلون هو 1، هنا عندنا 0 0 هنا بيتا فوا 0 بلس هذا بلس غاما فوا يو 1 سيغما فوا في 1. الثانيه بور دوزيام عندنا هنا 0 0 هنا اي 2 في 2 بيتا، هنا عندنا بيتا. المهم هاد السيستيم هذا تعوضو غتلقاو هاد السيستيم هذا سويفون. مزيان. هاد السيستيم ايكيفالون كوا؟ قلنا عطاونا بلي هاد يو في اي اون باز، سيتادير كوا بلي كيلكو سوا كان هاد غاما ولا هاد الفا ولا شنو غاما وهنا سيغما ايتيكال 0 امبليك كوا؟ امبليك كو هذا ايتيكال هذا ايتيكال 0. مزيان. ونفس الشيء هنايا راه عندنا غاما فوا يو 4 بلس سيغما فوا في 4 ايتيكال 0، سيتادير كوا بلي سيغما ايتيكال غاما ايتيكال 0. مزيان. لقينا بلي سيغما وغاما ايتيكال 0، غادي نجيو نعوضو هنايا، نعوضو هنايا ونعوضو هنايا، غادي نلقاو بلي الفا ايتيكال 0، وغادي نعوضو هنايا عاوتاني غنلقاو بلي بيتا ايتيكال 0.
هاد السيستيم équivalent quoi équivalent que alpha est égal à bêta est égal à gamma est égal à sigma est égal à 0 يعني مونطرينا هاد l'équivalence بدينا بهادي ولقينا بلي هاد السيستيم هاد لي سكالير est égal à 0 مزيان دونك alors هاد لا فامي هادي لا فامي S prime est une famille libre de plus باسكو تزيدو هاد الشرط هذا دو بليس عندنا ديمونسيون ديال اس بريم هنا اس بريم est égal à dimension تاع R4 est égal à 4 باسكو عندنا هنا 4 فيكتور دونك هاد اس بريم est une base